ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فإنك علينا قادر، وارزق بنا فيما جرت بنا المقادير، إنك يا مولانا على كل شيء قدير. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا منا ولا بيننا شقيا ولا محروما، آمين يا رب العالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله، صفيه من خلقه وخليله، رسولا بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة فكشف الله به الغمة. اللهم صل عليه وعلى آل بيته الأطهار، وعن صحابته الأخيار، وعن التابعين وتابع التابعين، وعن من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فحياكم الله جميعا أيها الإخوة الأعزاء، وطبتم وطاب سعيكم وممشاكم، وتبوأتم من الجنة منزلا. وأسأل الله العظيم الحليم القدير الذي جمعني وإياكم في هذا المسجد المبارك على طاعته أن يجمعني وإياكم مع سيد الدعاة وإمام المتقين في جنته ودار مقامته، إنه ولي ذلك والقادر عليه. أحبتي في الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم أما بعد، ونحن على مشارف نهاية خطب السيرة، سيرة المصطفى صلى الله عليه وسلم. بعد جمعة أو جمعتين تنتهي هذه السيرة، فإننا تكلمنا في الجمعة الماضية عن حادثة الإفك، وذكرنا لكم كيف اتهمت أمنا أم المؤمنين عائشة بالزنا، وكيف برأها الله من فوق 7 سماوات. واليوم إن شاء الله نكمل ما توقفنا عنه في الجمعة الماضية. فعيروني القلوب والأسماع، وأسأل الله أن يجعلني وإياكم من الذين يستمعون لهذا القول فيتبعون أحسنه. أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. أيها السادة، بعد تلك الحادثة العظيمة التي حدثت في المدينة، استقرت المدينة، وكانت في السنة 6 من الهجرة. قريش أهلكتها الحروب، لا تستطيع تهديد المدينة بعد اليوم، أهلكتها الحروب. والرسول عليه الصلاة والسلام رغم المصاعب والشدائد والظلم الذي لقاه من قريش حريص على هدايتهم، حتى إنه صلى الله عليه وسلم اشتاق لدخول مكة والطواف بالبيت والسعي بين الصفا والمروة، وكذلك الصحابة اشتاقوا لأهلهم لأقاربهم بمكة أن يطوفوا. لكن كيف يدخلها الرسول عليه الصلاة والسلام إذا علمت قريش أن الرسول سيدخل مكة؟ قاموا وحاربوه ومنعوه من دخول البيت. كيف يدخلها الرسول صلى الله عليه وسلم؟ الرسول لا يريد أن يدخل مكة محاربا، إنما يريد أن يدخلها بالسلم. وهذا ردا على المستشرقين الذين يتهمون الإسلام إنه متعطشا بالدماء. الرسول عليه الصلاة والسلام لا يريد أن يدخل مكة بالسيف، إنما يريد أن يدخلها بالسلم. فماذا يصنع الرسول؟
اشتاق لدخول مكة، اشتاق بالطواف بالبيت، اشتاق أن يسعى بين الصفا والمروة، وكذلك الصحابة. فنام الرسول عليه الصلاة والسلام ذات ليلة، فرأى في المنام إنه يطوف بالبيت، ورأى صحابته أيضا يطوفون بالبيت، يقصرون ويطوفون. فلما استيقظ في الصباح عليه الصلاة والسلام جمع الناس وجهز 1400 من الصحابة، وقال لهم احرموا، البسوا ملابس الإحرام. فلبسوا جميعا ملابس الإحرام، وتوجه النبي صلى الله عليه وسلم بهذا الجيش العظيم. النبي عليه الصلاة والسلام له دولته وله قوته وله جيشه، يستطيع أن يدخل مكة فاتحا بالسيف، ولكنه أمر الصحابة 1400 منهم أن يتجهزوا، لكن يلبسون ملابس الإحرام، لا يحملون معهم السيف. يريد أن يدخلها النبي صلى الله عليه وسلم بالسلم، وخرج بهم في أشهر الحرم لتعلم قريش، لتعرف العرب إن الرسول لا يريد حربا، وإن الأشهر الحرم لا ترفع فيها السيف. خرج النبي بهذا الجيش العظيم متوجها إلى مكة. فلما علم قريش إن الرسول عليه الصلاة والسلام وصل إليهم بجيشه، خرجوا إليه وبعثوا إليه سهيل بن عمرو ومن معه للمفاوضات، لا يريدون أن يدخل النبي مكة. وصل النبي صلى الله عليه وسلم على مشارف مكة يريد الدخول، فإذا بسهيل بن عمرو ومن معه يأتي إلى النبي صلى الله عليه وسلم للمفاوضات، يمنعهم من الدخول حتى تم الصلح، وسمي ذلك الصلح بصلح الحديبية. الرسول عليه الصلاة والسلام تفاوض مع سهيل بن عمرو واتفقوا، ولكن الصحابة انزعجوا من هذا الاتفاق، ولكن ليس بأيديهم إلا أن يقولوا سمعا وطاعة يا رسول الله، نحن تحت السمع والطاعة. وفي إثناء الاتفاقية واتفق النبي صلى الله عليه وسلم مع سهيل بن عمرو مشافهة قبل أن يضعوها على الورقة، وإذا بعمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه يأتي إلى النبي صلى الله عليه وسلم ويقول يا رسول الله ألسنا على الحق؟ فيقول له النبي بلى. أليسوا هم على الباطل؟ فيقول النبي بلى. يا رسول الله، يا رسول الله، أليس قتلانا في الجنة وقتلاهم في النار؟ قال بلى. قال يا رسول الله لماذا نعطي الدينية في ديننا؟ لماذا نعطي الدينية في ديننا يا رسول الله؟ فقال النبي لعمر يا عمر يا ابن الخطاب إني رسول الله وإن الله لن يضيع نبيه أبدا. ثم ترك النبي عمر وذهب إلى أبي بكر الصديق وقال يا أبا بكر، يا أبا بكر ألسنا على الحق؟ قال بلى. أليسوا هم على الباطل؟ قال بلى. قال ألم يعدنا رسول الله إننا سندخل مكة معتمرين؟ قال له وهل قال لك أن تدخلها في هذا العام يا ابن الخطاب؟ الزم غزة، يعني ضع قدمك يا عمر أينما يضع الرسول قدمه، اتبع سنته، اتبع هديه. وفي هذا الإثناء فإذا بالأمين جبريل يجوب الآفاق ويطوي بأجنحته السبع الطباق وينزل على النبي صلى الله عليه وسلم بسورة الفتح إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. وأخذ الرسول صلى الله عليه وسلم يقرأ عليهم سورة الفتح إلى آخرها. فقال عمر بن الخطاب يا رسول الله وهل يكون هنالك فتح بعد هذا الفتح؟ فقال النبي بلى، سيكون هنالك فتوحات أخرى. فقال عمر فرجعت أصلي وأصوم وأقوم وأتصدق
خشية إنني تكلمت مع الرسول ما تكلمت حتى اطمأن قلبي. اتفق النبي صلى الله عليه وسلم مع سهيل بن عمرو، وكان أول شرط من هذه الشروط أن يرجع النبي صلى الله عليه وسلم في هذا العام ولا يعود إلى مكة إلا بعد 10 أعوام، فقال النبي وافق. الشرط الثاني إنه من أسلم منهم من قريش وجاء إلى النبي أرجعه النبي صلى الله عليه وسلم، قال له النبي وافق. الشرط الثالث إنه من يرتد منهم إنه من يرتد من المسلمين ويأتي إلى كفار قريش يبقى يوم ولا يردوه إلى النبي، فقال النبي وافق. فقالوا الصحابة يا رسول الله كيف توافق على هذا الأمر؟ الرسول عليه الصلاة والسلام يعلم أن الأمر أكبر من ذلك، فوافق النبي عليه الصلاة والسلام. فقال أين علي؟ فقال أنا لا يا رسول الله. فقال له الرسول اكتب. قال ماذا اكتب يا رسول الله؟ قال النبي له اكتب بسم الله الرحمن الرحيم. فوقف سهيل بن عمرو واعترض وقال يا محمد ما هو الرحمن الرحيم؟ نحن لا نعرف الرحمن الرحيم، نحن نعرف باسمك اللهم امسح الرحمن الرحيم. فقال النبي لعلي يا علي امسح الرحمن الرحيم واكتب باسمك اللهم. فكتب علي باسمك اللهم. فقال له النبي اكتب يا علي هذا ما اتفق عليه محمد رسول الله مع سهيل بن عمرو. فوقف سهيل بن عمرو قال إننا لا نعرف إنك رسول الله، لو كنا نعلم إنك رسول الله ما اعترضنا وما منعناك من دخول مكة والطواف بالبيت، اكتب من محمد بن عبد الله بن عبد المطلب. فقال النبي صلى الله عليه وسلم يا علي امسح محمد رسول الله، امسح رسول الله واكتب محمد بن عبد الله. فقال علي والله لا امسحها ابدا يا رسول الله. فقال له النبي امسحها يا علي لعلك تضطر اليها يوما. وكأن الرسول ينظر من وراء الحجب ليرى حينما تصل الخلافة إلى علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه ويضطر يوما أن يمسح أمير المؤمنين فيظهر له الخوارج كلاب أهل النار ويقول له لماذا لا تكتب أمير المؤمنين؟ إن لم تكتب أنت أمير المؤمنين فأنت أميرا للكافرين. وهذا إن شاء الله سنصله ونفصل عنه أكثر. كأن الرسول ينظر من وراء الحجر امسحها يا علي لعلك تضطر إليها يوما. فقال والله لا أمسحها أبدا. فقال له النبي عليه الصلاة والسلام دلني عليها. الأمي الذي علم المتعلمين صلى الله عليه وسلم دلني عليها يا علي. فأشار إليها علي فمسحها الرسول عليه الصلاة والسلام بإصبعه الشريف وقال والله إني لرسول الله وإن كذبتموني. فاتفق سهيل بن عمرو مع الرسول صلى الله عليه وسلم وفي إثناء المفاوضات وإذا برجل يسمى أبا جندل. هذا الرجل جاء إلى النبي وقال أشهد أن لا إله إلا الله وأنك يا محمد رسول الله، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أنك يا محمد رسول الله. يا رسول الله خذني معك ما دمتم في المفاوضات، خذني معك يا رسول الله، لا أريد أن أرجع معه. يا ترى من هذا الرجل أبا جندل؟ هذا ابن سهيل ابن عمرو الذي اتفق مع النبي صلى الله عليه وسلم، وهذه أول بوادر النصر للنبي صلى الله عليه وسلم. ابن سهيل بن عمرو يعلن إسلامه ويريد أن يأتي مع النبي يرجع إلى المدينة. فالتفت النبي صلى الله عليه وسلم إلى سهيل ابن عمرو وقال هل ترضى أن نأخذ ولدك معنا؟ فقال لا. وقام سهيل وضرب ابنه على وجهه وأرجعه معه. فماذا حدث بعد ذلك؟ حتى لا أطيل عليكم أكمل بعد جلسة الاستراحة. أقول ما تسمعون وأستغفر الله ولكم ولسائر المسلمين. ادعوا الله لنا ولكم.
العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا رسول الله خاتم النبيين. أما بعدما وقعت الصحيفة بين الطرفين، قام النبي صلى الله عليه وسلم للصحابة وقال لهم: هيا قصروا، أحلقوا رؤوسكم واذبحوا هديكم. وإذا بالصحابة يتأخرون عن أمر النبي صلى الله عليه وسلم: هيا قوموا أحلقوا رؤوسكم واذبحوا هديكم. الصحابة رضوان الله عليهم أجمعين لم يستوعبوا الأمر، إنهم مشتاقون لدخول مكة، يريدون أن يدخلوا مكة. كيف يرجعون؟ كيف نرجع يا رسول الله؟ لماذا لا ندخل فاتحين؟ لماذا لا نعتمر؟ خاف عليهم النبي عليه الصلاة والسلام، حتى أنه عليه الصلاة والسلام دخل على أم المؤمنين أم سلمة دخل عليها مهموما فقالت له: ما لي أراك حزينا يا رسول الله؟ فقال لها النبي صلى الله عليه وسلم: هلك قومك، هلك قومك. فقالت: لماذا يا رسول الله؟ قال: إنهم امتنعوا عن امتثال أمر الله ورسوله. فقالت له: لا يا رسول الله، اخرج إليهم إلى الناس واحلق رأسك أمامهم واذبح هديك وسيمتثلون إلى أمرك ويفعلون كما تفعل. فلما رأى الرسول عليه الصلاة والسلام أن رأي أم سلمة سديد، قام وخرج إلى الناس وجلس وسطهم ونادى على أحدهم أن يحلق رأسه، فحلق رأس النبي صلى الله عليه وسلم وذبح هديه، وفعل الناس كما فعل النبي عليه الصلاة والسلام. والنبي عليه الصلاة والسلام يقرأ في أواخر سورة الفجر: لقد صدق الله رسوله الرؤيا لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، سيماهم في وجوههم من أثر السجود، ذلك مثل في التوراة ومثل في الإنجيل، كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. فقال الصحابة رضوان الله عليهم أجمعين: لم نكن نعلم إن بعد هذا الفتح سيكون فتحا. فرجع النبي صلى الله عليه وسلم بعد ذلك إلى المدينة المنورة ونشر الدين الإسلام على البلدان، فدخلوا إلى الإسلام أكثر مما كانوا معهم منذ بعثته إلى يوم فتح مكة. فوصل النبي عليه الصلاة والسلام في السنة 8 من الهجرة. فماذا حدث؟ لا أستطيع أن أكمل لأن الحديث يطيل ولا أريد أن أطيل عليكم، نكمله إن شاء الله في الجمعة القادمة إنك الله جعلنا من الله مع الإسلام والمسلمين، واخذل الشرك والمشركين أعداء أعداءنا على قوة المتين. اللهم فجر بالمنع الغرات وشتت الكفرة فجر يشتات. اللهم اقسم عددا وألهم بددا ولا تضارب معنا. اللهم كن لنا ولا تكن علينا، ارفع مقتك وغضبك عنا، اكرمنا ولا تهنا، ارفعنا ولا تضعنا، زدنا ولا تنقصنا، لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. اللهم انا نعوذ بك من جهل البلاء وغلبة الشقاء وسوء القضاء وشماتة الاعداء. اللهم انا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك ومن جميع سخطك. اجعل اللهم القرآن الكريم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وذهاب همومنا واحزاننا. ذكرنا اللهم منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته على الليل وأطراف النهار. اللهم فرج هم المهمومين، اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين يا ارحم الراحمين. اللهم بارك بهذه الوجوه الطيبه التي جاءت تستمع هذا القول فتتبع احسنه. اللهم بارك لهم في اموالهم، اللهم بارك لهم في تجاراتهم، اللهم احفظ اولادهم